يا زارع البزنقوش ازرع لنا حنة. البزنقوش هو نبات يزرعه في الحدائق، ويعني كان أهل بغداد يزرعون على ضفاف النهر وريحته مستر نعناع وريحان وكذا، من تجي الهواء المنطقة كلها تصير ريحتها تتميز، انه يصير نعناع وريحان وكذا. هو البزنقوش وهي قصة حقيقة بغدادية. الزارع بزري الغوش زرعنا حنة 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 وجمالنا غروب للشموم جنة جنة ومحملة تبذب وويلي فوق الذهب خير واسمع له رنة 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 حبوبي يا رحتيني داويني يا الزرع البزري ازرع لنا حنة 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 يا زارع البزري نقوش ازرع لنا حنة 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 وجمالنا Yeah, my man.
جنة جنة ومحمد.